مين انت؟ ابو العز، انا حمزة جابر اللي سكرتني. زماني جيت طرقت باب بيتك. المهم عمي بتاخذ ضرب طريقك وبوشك لعند ابو الهيبة. شو بيعرفك بأبو الهيبة؟ لك يا عمي بعدين بحكي لك، هلا روح. لك روح. كنت عرفان انه الحريق فعل فاعل. هذا انت؟ مزبوط، هي فعل فاعل. وتخبر اخوك مراد انه مو حمزة ابو العباس اللي بيرد حدا خايب رجع، ولا حمزة ابو العباس اللي بينام على ضيم. وحمزة ابو العباس بيرفع سلاحه بوش واحد اعزل؟